يا صباح الفل عليكم، ايه الاخبار؟ والله فيديو امبارح بالليل والنهارده فيديو الصبح. بس والله الواحد حاسس بحب كده فواخد راحته قوي معاكم. طيب النهارده هنتكلم على حاجه مهمه من الحاجات المهمه الكتير اللي احنا بنتكلم عنها، وهي زي ما واضح في الفيديو السجاير. تمام. سمعت كتير عن السجاير انا عارف، وما بوعدكش انك هتسمع حاجه جديده المره دي، بس ممكن تكون بشكل مختلف شويه. ناس كتيره جدا في مجال التدريب من زمايلي واصحابي عندهم العادة دي، وهي عادة شرب السجاير. تمام. وفي واحد منهم صاحبي يعني قريب مني. تمام، ما اقدرش اقول على اسمه دلوقتي عشان خاطر احنا اصحاب، بس ممكن بعدين لما نتخانق اطلع افضحه. بس ممكن نعمل زي اللي هو وليد السيسي كده ونقول ايه، ميم صاد. تمام. ميم صاد ده بقى يا سيدي ما بيطلعش الفلور ولا بيشتغل مع عميل واحد بغض النظر الشيفت ضغطه عامل ازاي، الا لما يكون معاه كوبايه القهوه وشارب سيجاره ولا اتنين قبلها، ويروح بقى بادئ يومه. فلما تيجي تتكلم معاه وتقول له يا ميم صاد ما ينفعش كده سيبك بقى من موضوع الايمج وانت كوتش ولازم تكون نموذج للمتدربين. كلام كبير قوي يا جماعه، والله كلام كبير. كلنا عندنا عادات سيئه، ومش كلنا بنلتزم بالحاجات اللي بنقول عليها للعملاء بتاعتنا يعني. تمام. في الاول وفي الاخر هي شغلانه يعني. احنا بنحاول على قد ما نقدر، هو المدرب الشاطر بيحاول على قد ما يقدر فعلا ان هو يكون 100% بيلتزم باللي بيقوله، بس مش ده بالضروره اللي بيحصل. خلونا نكون واقعيين شويه. يعني انا واحد تخين مش هقول له روح كل برجر، بس انا هروح اكل برجر. فهمت قصدي؟ تمام. طيب احنا النهارده هنتكلم على السجاير وضررها من 3 حاجات. طيب الحاجة الأولانية هنتكلم على علاقة السجاير بالأكسجين، والحاجة التانية هنتكلم عن علاقة السجاير تمام بالقلب، وتالت حاجة هنتكلم عن علاقة السجاير بالعضلات. نمسك أول حاجة علاقة السجاير بالأكسجين. بص يا سيدي، السجاير دي فيها أول أكسيد الكربون، وأول أكسيد الكربون ده بيرتبط بحاجة اسمها الهيموجلوبين. مش هدخلك بقى في قصص كبيرة كده، تمام، عشان أنا عارفك بتتوه مني بسرعة. فبيرتبط بحاجة اسمها الهيموجلوبين أكتر من الأكسجين. تمام. طب ده معناه ايه؟ ان الاكسجين بيكون اقل في جسمك، وبالتالي الاكسجين اللي بيروح للعضلات اقل، وهكذا. طب ده بيترتب على ايه؟ عليه ايه في النهاية؟ بيترتب عليه ان لما الاكسجين بيكون اقل، تحملك برضو بيكون اقل، ونفسك كده بيروح بسرعة لا مؤاخذة. تمام. ما بتبقاش قادر يعني طول الوقت تنهج والقصة دي. طيب ده علاقة علاقة السجاير بالاكسجين. تمام. شرب سجاير اكسجين اقل. طيب نمسك الناحيه التانية وعلاقه السجاير بالقلب. السجاير برضو فيها نيكوتين. اكيد سمعت كلمه نيكوتين دي كتير، وزي ما قلت لك مش هنخش قوي في تفاصيل تتوه مني. تمام. بس النيكوتين ده بيعمل ايه في الجسم؟ النيكوتين بيرفع ضغط الدم. تمام. فلما يرفع ضغط الدم القلب بيستجيب ازاي؟ ضربات القلب بتاعتك بوم طخ بوم طخ بوم طخ، تقعد تعلى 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 تعلى، وما تبقاش عارف تهدي قلبك خالص. تمام. بس تخيل بقى ان مع كل الضغط اللي واقع على قلبك ده وبوم طخ ده، وفي الاخر يطلع لك دم قليل. ليه؟ لان السجاير اللي فيها نيكوتين بتضيق الاوعيه الدمويه، وبالتالي الدم اللي بيخرجه قلبك لجسمك تمام بيكون يعني في الضياع، بيكون قليل جدا. تمام. وبالتالي الدم اللي بيروح برضو للعضلات ما بيحصلش تدفق في الدم كويس في العضلات، فما بيحصلش بناء عضلي بالشكل اللي انت ايه متخيله. طيب تالت حاجة علاقة السجاير بالعضلات. بص، شرب السجاير بيسبب حاجات كتير قوي. يعني شرب السجاير بيعلي عندك الكورتيزول مثلا. تمام. بيزود عندك الالتهابات، بيعلي عندك معدل الإصابات. فكل ده ما يتناسبش تماما مع حتة ان انا شخص رياضي وبروح الجيم وهكذا وعايز اعمل عضلات، وتيجي تقول لي انا بشرب سجاير وبقدر اعمل الاتنين. تمام. بشرب خمره وبعمل الاتنين، بشرب مخدرات وبعمل الاتنين وبعمل نتائج ممتازه بقى. مفيش الكلام ده، مش منطقي اصلا. ولو انت قلت الكلمتين دولت فده معناها انك انت مش فاهم اي حاجه خالص. السجاير ليها اضرار كتيره جدا، منها مثلا الاستشفاء العضلي بتاعك بيبقى اقل، جوده النوم بتاعتك بتبقى اوحش،
معدل انك انت ممكن تتصاب بيكون اسرع بكتير. الجروث هرمون او هرمون النمو بتاعك تمام بيكون اقل. طبعا في مشاكل جنسيه كتير بسبب احنا قلنا دم قليل، فالدم اللي بيروح للحاجات برضه بيكون قليل، فاهمني؟ فحاجاتك ما بتبقاش احسن حاجه. فكل الكلام ده كله بيأثر على جسمك، فالسجاير بتأثر على الجسم. فما تجيش تقول لي بعد اذنك انا مدرب وفاهم ومش عارف ايه وبعرف اعمل دي ودي انت مش فاهم اي حاجه خالص. تمام؟ انت في الضياع منه يعني. تمام؟ بس فلو انت من عندك العادة اللي هو اشرب سيجارة واشرب القهوة، تماما ما عنديش مشكلة معاها، ممكن نعملها فيديو تاني لوحدها يعني ونفصصها بالشكل ده برضو. بس ما تجيش تقول لي يا السيجارة بتاعت قبل التمرين دي والله يا كوتش ما فيش زيها. تمام؟ هو مش بري ورك اوت، معلش يعني مش عايز اغلط يا جدعان، هو مش بري ورك اوت، دي سجاير. تمام؟ وعرفنا اضرارها على الجسم بتعمل ايه. فحاول على قد ما تقدر ما تكونش عبيط، وكده تفهم الكلمتين اللي انا عايز اقولهم ايه، وخليك انسان كده ملتزم وقلل من الزفت ده على قد ما تقدر، عشان خاطر زي ما انت شايف هو مش هيوصلك لحاجه. اشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله لما نخلص شغلنا، لو في اي باور كده نعمل فيديو تاني انا وانتوا ونتكلم على اي حاجه مهمه باذن الله. ودلوقتي الفيديو ده خلص، اسيبكم بقى انا عشان اروح ادخن السيجاره بتاعتي. مع السلامه.